البداية يعني شكر خاص لولاية بني ملال على تنظيم هذا الدوري اللي هو الحمد لله دوري ناجح بكل المقاييس، والحمد لله يعني على الفريق ديالنا فريق النصر بوحشوش اللي تيتوج بهذا الكاس المرة الثانية على التوالي. وهذا يعني هذا التتويج ما جاش يعني غير عبث، وفريق يعني يصعب ان فريق يكون غير فريق ديال الحي ويواجه الفرق اللي ديال الاقسام الشرفيه ويتوج باللقب. الحمد لله يعني كاينين مواهب، خاص غير الاعتناء والالتفات لها ان شاء الله. ولما لا نشوفوا بزاف ديال المواهب هما كاينين في الفرقة، والفرقة ديالنا اللي هي الفرقة الام ديال الرجاء بني ملال يعني ما كاينش فيها يعني ابناء المدينة وما كاينش بزاف د الحوايج. والرسالة اللي نقدر اللي لفتت الانتباه ديالي هو اننا ما شفناش الناس ديال المكتب ولا الناس ديال يجيو يراقبوا هذا الشيء، يجي يعني يشوفوا هذه المواهب ويهزوا على جوج ولا ثلاثة. راه لا يعقل دوري لعبات فيه 32 فرقه، 32 فرقه كل فريق فيه 16 لاعب وما يتهز منه حتى واحد، يعني الفريق الام بني ملال يعني راه كاين واحد الخلل كبير، وهذه رسالة والحمد لله مبروك. واحد السؤال بغيت نسولك بالنسبة للملعب بوعشوش، يعني ما كاينش الملعب. يعني سؤال في محله. الاحياء العليا من المدينه، يعني المقاطعة الاولى والمقاطعه الثامنه، لا وجود الملاعب المعشوشبه، يعني باقيين تلعبوا في التراب. البلاد ديالنا مقبله على تنظيم ديال كاس افريقيا وكاس العالم، والحمد لله كاينين مشاريع تعدمتين فيهم، الحمد لله كاين بزاف ديال الالتفاتات، غير حنا راه باقيين تنعانيو. الدراري ما بقاوش يلعبوا كره من رمضان لرمضان. هاد الدراري اللي داو هذا الدوري ما تيلعبوا من رمضان لرمضان، يعني تيكون ديك الحماس تيكون ديك، وفين تيلعبوا في التراب. يعني كاينين اصابات، كاين اللي باقي كيعاني من رمضان دابا باقي عنده اصابه. وهذه رسالة راه حنا طلبنا من السيد الوالي وطلبنا من المسؤولين، مع العلم ان المسؤولين تيقول لك ما كاينش الارض باش غنديروا دوك الملاعب. الارض راه المجلس البلدي يقدر يعني بشراكه مع المبادرة يعني الوطنية للتنمية البشرية يقدروا ياخذوا ارض. راه ما يمكنش نتسناو حتى تكون عندك انت ارض باش دير لنا حنا ملاعب. الناس راه ما كاينش فاش تلعب، الناس راه ما كاينش، راه ل 2025 وهي مقبلين على 26 وباقي الناس يلعبوا في التراب. راه لا يعقل. هادو تياخذوا الدوري للمرة الثانية على التوالي، وتنقولها وتنعاودوا، تيلعبوا من رمضان لرمضان. وكيفاش التشجيع ديال على الرياضة، وكيفاش نحاربوا الجريمه، وكيفاش بزاف د الحوايج، يعني تطرح بزاف ديال الاسئلة. يعني كنا طلبنا من يعني الوالي السابق يعني السي الهبيل انه سميتو كان وعدنا، ولكن جات يعني جا الانتقال ديالو، وحنا طلبنا من الوالي ونسال الله، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يعني تكون الرسالة ديالنا وصلات. بغينا ملاعب للدراري. واش انا باقي غنلعب كره؟ ولكن لهاد الاجيال القادمة. حنا تنقولوا محاربة الجريمة ومحاربه التخدير ومحاربه، ولكن راه ما يمكنش تحارب الا ما حاربتها بالرياضه، محاربة المجتمع المدني، محاربه. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى تكون الرسالة وصلات. اليوم كنتواجدوا في النهائي ديال الدوري اللي نظموا السيد الوالي. اليوم حنا جيت فرحانين كلاعبين ديال بوعشوش. بوعشوش دات اللقب مرتين، بالعلم بلي ما كاين حتى terrain بوعشوش. اليوم الحمد لله دينا اللقب عن جداره واستحقاق، وطلبنا السيد الوالي باش يدير لنا terrain، وان شاء الله غيطالب المستحقات ديالنا. وديما بوعشوش وديما بوعشوش. معلم ديما متابعنا في المنبر ديالها، وديما متابعه بوعشوش ومسانده، وديما بوعشوش.